بسم الله الرحمن الرحيم. نحن اهالي المفقودين نطالب باولادنا، انفقدوا صار 4 سنوات و5 سنوات، نطالب بهم. المحافظ يقول ما ادري. عجل المحافظ الناشده يقول ما ادري، من يدري؟ الناشد مجلس النواب يقول ما ندري، الناشد مجلس المحافظه يقول ما ادري. وهسه احنا نطالب بولدنا، نريد ولدنا من رئيس جمهوريه، من عادل عبد المهدي، من مجلس النواب، من الحلبوسي، من المحافظ، من مجلس المحافظه، نريد ولدنا المغيبين.